كما ترون جميع ما في القسم هم أوزان قليلة بحاجة إلى رعاية أو مكثفة على مدار الساعة، ولكن ما ينقصنا هو الأدوية الرئيسية. ويوجد لدينا أجهزة تنفس صناعي الآن 7 أجهزة لا يعملون بسبب عدم وجود الموصلات المناسبة لها، ونحن نعمل فقط ب10 أجهزة تنفس صناعي، وهذا إشارة قوية على قرب انهيار هذا القسم. ونناشد الجميع بإرسال المستلزمات الطبية الضرورية لهذا القسم الحساس، وإلا سنقع في كارثة كبيرة، لا سيما في حال انقطاع التيار الكهربائي. ستكون هنا في هذه الأقسام المكونة من 55 طفل، جميعهم من يعتمد على الكهرباء سنفقد حياتهم خلال 5 دقائق. وما زلنا على رأس عملنا، نعاني بشدة من الوضع العام داخل القسم، حيث أننا ليس فقط نعالج الأطفال الخدج في هذه الأقسام، بل نعالج الذين فروا إلى مجمع الشفاء الطبي وعددهم أكثر من 60,000 نسمة. لديهم أطفال يعانون من مشاكل صحية، يتم إرسال بعض الفريق من الأطباء والتمريض لمتابعة هؤلاء الأطفال.